ابراهيم الرباج. واش فراسكم بلي هذه الموهبة المغربية كان عنده مشكل في النمو بحال اللي كان عند النجم الارجنتيني ليو ميسي، ولهذا السبب كان رفض فريق ارسنال باش يتعاقد معاه قبل ما يتعاقد مع فريق تشيلسي الانجليزي. ابراهيم الرباج اللي داير ضجه كبيرة حاليا، وخصوصا بعد المستوى الكبير اللي كيظهر به مع المنتخب الوطني الاقل من 17 سنة في التصفيات ديال كاس الامم الافريقية الاقل من 17 سنة اللي كتقام حاليا في ليبيا. الرباج اللي كتلقبوا الجماهير ديال تشيلسي والجماهير المغربية بميسي المغرب بسبب التشابه الكبير ديالو مع النجم الارجنتيني ليو ميسي، سواء في الشكل والتسريحه ديال الشعر ديالو والاسلوب ديالو في اللعب وحتى القدم اليسرى الساحرة ديالو. الرباج في الموسم الماضي مع شبان فريق تشيلسي الانجليزي قدر يسجل 52 هدف وعطى اكثر من 60 assist، وفي هذا الموسم صعدوه لفئة اقل من 19 سنة اللي لعب معاهم لحد الان 15 مقابله وقدر يسجل 5 ديال الاهداف وصنع 3. وما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في التعليقات كيفاش كتوقعوا المسيرة ديال هذا النجم، وخصوصا مع المنتخب المغربي، وبطبيعة الحال كنتمناو ليه كل التوفيق في المسيرة ديالو.